السلام عليكم في قناتكم جديدة Impossible. في القناة هذه باش تشيخوا ضحك على فنانين او ممثلين، واليوم باش نشوفوا واليوم باش نحكيو على اكثر واحد مغروم بولاد مفيدة، اي surtout يحب يمثل ولد مفيدة. ما عرفتوش؟ إذا نحب نمثل رمضان عام الجاي. وتوا نشوفوا ردة فعل بيرم. انت قلت السؤال. توا سلام مسيو نضال عنده الحق، على خاطر مفيدة كبرت وولادها كبروا ما عادش تنجم تجيب كابول اخر، وانت دورك كان المفروض دور شكون؟ ابراهيم. غضات كبير. انا الحق تاع ربي لا في الحكاية هذوما ما فيهمش، راه المخرج هو اللي راه. شنو تحصلت؟ شنو؟ فما حسرة صحيح بعد كلش بيني تغيرت معناها في اخر لحظة، علاش مش انا شنو ناقصني؟ بالك ملي سلام مسيو مشى يترينا يا اخي، قالوا له لا يا اخي رجع للدار ويترينا بالغلط. هكاك يترينو في بيت النوم يا راس الحم. وش يعجبك فيه؟ يترينا par Bluetooth. وبالرغم من هذا بدلوا روى اللهم صل على النبي عليه. ساعة في بالي بيك راجل يا مكبوب بالساعة. وفي بالك ملي سلام مسيو جري، نعم جري، خاصة كي يبدا يجري وراه كلب. من صار في سلام مسيو؟ زعما الجري يستحق ممثل؟ زعما الجري يضرب يستحق ممثل، واش لا ما راه عيطولو في ادوار اخرين. ومن كثرة ما والف بالجري. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done. يا معلم راهو قال لك يتكلم يا اخي، تتكلم برجلك. نشوفوا سلام مسيو لهنا يتحدث مع واحدة قورية، اللهم صل على النبي قديش يعرف يحكي. علي الرين اسم لوكس هيا ساقي يا. وحاسب رايكم سلام مسيو العام الجاي دورة شكون تمثل؟ باش يمثل كابول بدر، اي نعم باش يمثل كابول بدر. ومن كان التقديم هكا يا دنيا تلزينا ولا القلوب تاع ماما عاد تشوف، باش يولي التقديم هكا يزي مقاسينا يا دنيا تلزينا. وتوا بربي يا سلام مسيو راك فضحنا في كل فيديو لازم تظهر خنتاوي. تي احنا déjà من الفيديو الاول عرفناك. وتوا كان عجبكم الفيديو تعملوا j'aime لل page و abonnez-vous abonnez-vous abonnez-vous.